لو انت عندك طرح كتير ومش عارفه تعملي فيها ايه تابعي الفيديو. باستك، ادي الاستك اهو، وهتمسكي بايديكي الاتنين، ادي صوابع الابهام ودي الاصابع التانية والاستك في النص، وبربطها عليها ربطة 2 3. تقدروا تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتشغلوا الجرس عشان كده لما انزل لكم اي جديد تقدروا تشوفوه. باي.